سجلي عندك هاد الشليضه variée، خفيفه، صحية ومنعشه لهاد الحراره، هي اللي غتنفعك في ال lunch box ديال الخدمة ولا الرياضه. كتجينا بالخضيره والدجاج، وهاد الخبيزه المحمره كتعطيها مذاق غزال. بسم الله، اودي الله يعطيني الصحة وخلاص. سجلي عندك الوصفة وتبعي معايا المقادير. في مقيله نديروا الخبز مقطع طريفات صغار على هاد الشكل، نزيدو عليه زويته د العود من الفوق مع شوية الزعتر، ونخليو الخبيزه ديالنا تحمر مزيان حتى تاخذ اللون الذهبي على هاد الشكل. ناخذ خنيشه ديال la crème de cuisson ديال اولا اللي كتعطي la sauce ديالنا مذاق زوين، نزيدو عليها ياغورت طبيعي مع شوية د المليحه، شوية د البزار مع شوية ديال الزعتر، نزيدو المعدنوس مع شوية د الخل، نزيدو زويته د العود مزيان، ونخلطو la sauce مزيان حتى تجانس مع بعضها. في récipient نديرو الفلفله مشكلة مع شوية د الخيار، نزيدو المطيشه مع الزيتون rondelles، الخس مقطع طريفات صغار، نزيدو الدجاج اللي sauté ناه من قبل، نزيد عليهم الفيتا ونزيد عليهم la sauce ديالي اللي وجدتها من قبل. نخلطوا المكونات ديال الشلاضه ديالنا مزيان بوحدهم. دابا غنزيدو عليهم الخبيزه اللي حمرنا، نخلطوها مزيان مع الشلاضه ديالنا ونقدموا الشليضه ديالنا بالصحة والراحه.